والو chérie. ويلي ما صوتك باح. والو عاد ضربني البرد شوية. عرفتي الطوموبيل اللي كلمتك عليها؟ راه طلبوا مني غير 40 مليون. اشنو رايك؟ غير نخلصها لهم؟ غير نسني الشيك. صافي خلصيهم، سني الشيك عطيهم. بالمناسبة هذيك المضمه المعلومة اللي عند السي بنيس الذهيبي، عرفتي راه c'est une occasion à ne pas rater، راه خلاها لي غير ب 20 مليون. اشنو قلت؟ غير نخلصها لهم. صافي خلصي عطيهم، مالك انت عطيهم. صافي غير خصني الشيك. خاصني الشيك. ما قلتلكش هذا الاخ ديالي راه غادي يسافر لالمانيا وطلب مني شي حاجة بسيطة ديال الفلوس، واحد 6 المليون. اشنو قلت؟ سنيلو الشيك حتى هو. سنيلي الشيك عطية. ولا ناخذ الفلوس من ال coffre en devises. خذي من ال coffre en devises عطية. merci merci chéri، خليك ليلي. اعطيهم، خذي، اي خذي الفلوس كلهم واعطيهم، ما كاين مشكل. الله يعاونك. هيا اش كدير هنايا؟ كملتي الجواب ديالك ولا مازال؟ لا لا كملت، باقي لي غير واحد شوية. التليفون ديالي فين هو؟ ها؟ التليفون ديالي. ها هو. ياك ما هضرتي فيه.